Bonjour à tous, je vous retrouve aujourd'hui dans une nouvelle vidéo. La vidéo ديال اليوم غادي تكون لا سويت ديال لو شابيتر 1 اللي هو لا سيلول. في لا فيديو اللي دازت هضرنا على لي بروكاريوت، لا سيلول بروكاريوت. في هاد لا فيديو اليوم غادي نكملوا لو شابيتر ونهضروا على لا سيلول اوكاريوت. كوم توجور غادي نهضروا في الاول، غنديروا اون بيتيت ديفينيسيون ديال شنو هي اون سيلول اوكاريوت. من بعد غادي نشوفوا لي اوكاريوت اونيسيلولير شنو هما، وغادي نشوفوا ليكزامبل ديال لا باغاميسي، وغنشوفوا حتى les eucaryotes pluricellulaires. وغادي نديرو la différence ما بين la cellule animale ou la cellule végétale. ou vers la fin غادي نخلي لكم واحد لو فيشي بي دي اف لا بار دانفو غادي يكون فيه اون ريزومي لي كاركتير ديفيرونسيال ما بين لي سيلول اوكاريوت و بروكاريوت. هكا بكم ان ريزومي فيه شنو بحال جدول ديال المقارنه، ان تابلو كومباراتيف فيه الفرق ما بين لي بروكاريوت و لي اوكاريوت. غادي نخلي لكم فيشي بي دي اف لا بار دانفو اي اون كومونس باش ما نعطلكمش بزاف. Tout d'abord, شنو هي une cellule eucaryote. Une cellule eucaryote هذه la troisième fois اللي غنعطي la définition ديالها في لي فيديو في هاد la troisième vidéo. Une cellule eucaryote هي واحد الخلية اللي عندها نواة حقيقية، c'est-à-dire qu'elle possède un vrai noyau. c'est-à-dire شنو؟ c'est-à-dire que الخبر الوراثي ديالها لو ماتيريال جينيتيك كيكون كيتواجد في وسط النواة، وهاد النواة كتكون ديليميتي بجوج الأغشية، الغشاء الداخلي والغشاء الخارجي. يعني وسط النواة ديال الخلية كاين الخبر الوراثي. هذه هي الكاركتيرستيك ديال لي سيلول اوكاريوت. يعني le matériel génétique est organisé au sein d'un noyau qui est délimité par deux membranes. La cellule eucaryote كتكون متميزة بواحد الخاصيه اللي ما كايناش عند لا سيلول بروكاريوت، واللي هي لا كومبارتيمونطاسيون. شنو هي لا كومبارتيمونطاسيون؟ شنو كتعني بان هاد الخليه هادي كتكون من بزاف ديال لي كومبارتيمون، اولا بلوتو من بزاف ديال لي زورغانيت، بزاف ديال العضيات اللي كل عضي كيقوم بواحد لا فونكسيون، بواحد الوظيفه مختلفه على العضي الاخر. كل واحد كيتميز بون فونكسيون ديالو، وغنشوفوا امثله ديال هاد لي زورغانيت هادو. كاين مثلا لو ريتيكولوم endoplasmique. كاين لي زونفلوب، كاين لونفلوب نوكليير c'est-à-dire les deux membranes internes ou externes. كاين l'appareil de Golgi، les lysosomes، les endosomes. هاد لي زورغانيت كلهم داخلين في لو سيستيم اندوممبرانير انترن ديال لا سيلول. هاد لي زورغانيت باقي غادي نشوفوهم من بعد، وغنشوفوا كل واحد كيفاش داير. غادي نشوفوا شنو هو لو رول ديالو، شنو كيدير في وسط الخليه. راه كل واحد عنده كاين ان شابيتر اللي فيه كل واحد بلي ديتاي ديالو. نو بانيكي با. من بعد شنو كاين اخر؟ كاين لي بيروكسيزوم، كاين لا ميتوكوندري، لي كلوروبلاست. كاين شي حاجات اللي شفتوهم في الباك وشي حاجات اللي جداد ما هضرتوش عليهم في الباك. هادو سو سون دي زورغانيت كلو. كاين لو سيتوسكيليت. لو سيتوسكيليت كيتكون من دي ميكروفيلامون داكتين، دي ميكروتوبول اي دي فيلامون انترميديير دو سيتوكيراتين. الدور ديال لو سيتوسكيليت شنو هو انه كيحافظ لنا على الشكل ديال الخليه، مانتونير لا مورفولوجي سيلولير. التموضع ديال العضيات في وسط الخليه، لا بوزيسيون ديال لي زورغانيت دون لا سيلول، وكيدخل حتى في النقل ديال مختلف مكونات السيتوبلازم، يعني لو ترانسبور دو ديفيرون كومبوزون سيتوبلازميك. كاينين دوطخ اورغانيت بحال لي ريبوزوم، لي سنتريول، تاتاتي تاتاتا. مهم هذا كانت اون بيتيت ديفينيسيون لا سيلول اوكاريوت. وكيف قلت لكم ما تخلعوش من السميات ديال لي زورغانيت، راه كل اورغانيت باقي غادي نشوفوه بوحديتو بلي ديتاي بلي رياكسيون اللي كيوقعوا فيه بالدور ديالو في الخليه بكل شيء. ندوزو دابا باش نهضروا على لا سيلول اوكاريوت. وغادي نهضروا بالضبط على لي زوكاريوت اونيسيلولير. غنبداو بلوكاريوت اونيسيلولير. شنو هي اون سيلول اوكاريوت اونيسيلولير او بيان لي زوكاريوت اونيسيلولير؟ هي واحد الخليه ذات نواه حقيقيه، هذه متفقين عليها، خليه واحده، يعني كائن مكون من خليه وحده. هاد الخليه هذه كتكون على نواه، وكنقصدوا بها لي بروتيست. لي بروتيست راه كنا شفناهم في البروميير فيديو فاش هضرنا على لي 5 رين. شفنا لو رين ديال لي بروتيست وقلنا فحال لي زالغ اونيسيلولير ولا باغاميسي. لي بروتيست كنا قلنا يقدروا يكونوا هيتيروتروف ولا اوتوتروف. مهم لي سيلول اوكاريوت اونيسيلولير
هما des protistes hétérotrophes qui ingèrent leur nourriture par phagocytose اللي كيتغداو على طريق لا فاغوسيتوز. شنو هي لا فاغوسيتوز؟ لا فاغوسيتوز هي بحال بالعامه، هي بالعامه. غادي تشوفوا لو ميكانيزم ها هو هنايا كيف ما كتشوفوا في التصاور. لا فاغوسيتوز هي واحد لو ميكانيزم ديال ترونسبور ديال لي موليكول، يعني واحد الكيفيه، واحد الطريقه باش كيتم نقل لي موليكول اللي غيتغذى عليهم داك الكائن، ديك الخليه للداخل ديالها، باش دوزهم للداخل ديال الخليه. ديك الخليه خصها تغذى عليهم، خصهم يدخلوا في الخليه. دونك لو ميكانيزم باش كنقلوا هاد لي موليكول داخل الخليه كيتسمى لا فاغوسيتوز، وكيتم بهاد الطريقه هذه اللي كاينه في التصاور. يعني تو دابور ديك الخليه بحال كتحيط بداك البارتيكول من الجوانب، كتبقى كتحط بها اون فوا كديرها في الوسط يتسونفيرم، كتسد على ديك البارتيكول، وبالتالي لا بارتيكول كتولي لداخل. وغادي نشوفوا ليكزامبل ديال لا باراميسي هي هذه لا فاموز باراميسي. هذه هي الشكل ديالها، هي واحد لو بيتي اورغانيزم، واحد الكائن صغيور اللي كيعيش في مجموعات وكنقدروا نلقاوها في لو، في الماء، في لي سول اوميد، في التربه الرطبه، وميم في الانتيريور ديال لي زورغانيزم بحال لي زانتيستان مثلا في المصارن، ولا لا بونس دو كيلكو انيمو، المعدن ديال بعض الحيوانات. هاد لا باراميسي كتسبب في بزاف ديال الامراض، ما بيناتهم الملاريا، لاميبياز. هادو ما بين الامراض اللي كتسبب فيهم هاد لا باراميسي هادي. من بعد غادي نمشيو نشوفو لي بروكاريوت بلوريسيلولار، يعني جو ميكسكوز باردون، لي زوكاريوت بلوريسيلولار. لي زوكاريوت هما علاش كنهضروا اليوم، قلنا هما اللي عندهم نواة حقيقيه. دابا غادي نشوفوا الكائنات اللي مكونين من بزاف ديال الخلايا عندهم نواة حقيقيه. هاد الكائنات هادو كيكونوا مكونين من بزاف ديال الخلايا، كيف ما قلنا بلوريسيلولار ولا ملتي سيلولار، يعني كتعني انهم يسون فورمي دو بليزيور سيلول. هاد لي سيلول كيكونوا ريغروبي اون تيسو، يعني كيعطيونا انسجه. بزاف ديال لي سيلول كيكونوا لينا نسيج، والانسجه كيكونوا لينا الاعضاء، يعني لي تيسو كيفورميو لي ديفيرونت اورغان ديال الاورغانيزم. وغادي نمشيو نشوفوا شنو الفرق ما بين لا سيلول انيمال ولا سيلول فيجيتال، ولا بلوتو غادي نشوفوا شنو هما لي بوين كومون، يعني شنو هما الحوايج اللي كاينين في لا سيلول انيمال وكاينين حتى في لا سيلول فيجيتال. وغادي نشوفوا لي ديفيرونس، شنو اللي كاين شنو اللي كيميز لا سيلول انيمال وشنو اللي كيميز لا سيلول فيجيتال. غادي نبداو باول حاجه اللي هي موضوع الحلقه، اللي هو لو نوايو. راه il est présent soit في لا سيلول انيمال soit في لا سيلول فيجيتال puisqu'ils sont eucaryotes tous les deux. Donc le noyau pour les deux types de cellules contient le génome كنلقاو فيه الخبر الوراثي، وهو لو ليو ديال لا سانتيز ديال ARN. كلشي كيعرف الARN لاسيد ريبونيكلييك. دونك النواه كاينه فيهم بجوج، فيها كنلقاو الخبر الوراثي وفيها كيوقع لا سانتيز ديال ARN. من بعد كاينين لي ريبوزوم، الريبوزومات حتى هما كلشي كيعرفهم، يسانتيز دي بروتيين كيدخلوا في الترجمه، في مرحله الترجمه ديال ARN باش كنحصلوا على لي بروتيين. لي ريبوزوم كاينين سوا في لا سيلول انيمال سوا في لا سيلول فيجيتال. لو ريتيكولوم اندوبلازميك ولا باراي دو غولجي حتى هما كاينين سوا في لا سيلول انيمال سوا في لا سيلول فيجيتال. ريتيكولوم اندوبلازميك ولا باراي دو غولجي كيدخلوا في المرحله اللي من بعد الترجمه، يعني كيدخلوا في لا موديفيكاسيون ديال لي بروتيين. هذا هو الدور ديالهم. مهم بصفه مختصره، لا ميتوكوندري حتى هي كنلقاوها عند لا سيلول انيمال لا سيلول فيجيتال. لا ميتوكوندري راه ديجا درتو درس عليها في البكالوريا. لا ميتوكوندري الرول ديالها هو لا برودكسيون ديال ATP، انتاج الطاقه. دابا غادي نمشيو نشوفوا شنو هما لي ديفيرونس، يعني الحوايج اللي كنلقاوهم في لا سيلول انيمال ما كنلقاوهمش في لا سيلول فيجيتال، والعكس اللي كنلقاوهم في لا سيلول فيجيتال ما كنلقاوهمش في لا سيلول انيمال. دونك غنبداو باول حاجه اللي هي لا باغوا. لا باغوا كتكون غير عند لا سيلول فيجيتال، يعني دو بلوس لا ممبران بلازميك زياده على داك الغشاء سيتوبلازميك، كنلقاو عندها واحد لا باغوا على برا اللي كتاسوري لا ريجيديفيكاسيون لا فورم د لا سيلول. هاد لا باغوا هذه هي اللي كتحافظ على ان ديك لا سيلول تكون ريجيد وتحافظ على الشكل ديالها، على لا فورم ديالها. الوغ في لا سيلول انيمال كاينه غير لا ممبران بلازميك، لا سيلول انيمال ما عندهاش لا باغوا. من بعد كاين بور لا سيلول انيمال عندها لي بيروكسيزوم. لي بيروكسيزوم
كيكونوا فقط عند الخليه الحيوانيه. الدور ديالهم شنو هو انهم كيديروا لا ديغراداسيون ديال لي ليبيد ولا ديتوكسيفيكاسيون. يعني الدور ديالهم انهم كيديغراديو لينا الدهنيات. الوغ كو بور لا سيلول فيجيتال عندها لي غليوكسيزوم باردون. لي غليوكسيزوم هما اللي كيقوموا بنفس الدور، يعني ديغراداسيون دي ليبيد عند لا سيلول فيجيتال. من بعد حتى لا سيلول فيجيتال اللي كاركتيريزي واحد لي زورغانيت اللي معروفين، لي كلوروبلاست راه سو سون دي زورغانيت كاركتيرستيك ديال لا سيلول فيجيتال، ما يمكنش نلقاوهم عند اون سيلول انيمال. علاش؟ حيتاش اصلا هما اللي كيدخلوا لينا في لا فوتوسينتيز، يعني في التركيب الضوئي، وبالتالي لا سيلول فيجيتال كتقدر انها تكون اوتوتروف، كتقدر انها تصايب الماده العضويه ديالها لراسها. هذه كانت اون سامبل كومباريزون بين سيلول انيمال و سيلول فيجيتال. هنا غادي نكون وصلنا لا فان ديال لو بروميير شابيتر اللي هو لا سيلول. تعرفنا على سيلول بروكاريوت، شفنا دي زيكزامبل، اوسي لا سيلول اوكاريوت شفنا دي زيكزامبل. دونك لا فيديو جايه غادي ندوزو فيها لو دوزيام شابيتر اللي غادي يكون لا كومبوزيسيون شيميك ديال لا سيلول. جيسبر انكم تكونوا فهمتوا مزيان. اذا ما فهمتوش شي حاجه خليوها لي في لي كومونتير، راه غادي نجاوب على كل شيء. وكيف قلت لكم غادي تلقاو في لا بار دانفو ان فيشي بي دي اف اللي فيه ان تابلو كومباراتيف اللي فيه كاع لي كاركتير ديفيرونسيال ديال لي سيلول اوكاريوت و لي سيلول بروكاريوت. Comme ça, غادي نكون وصلنا لا فان ديال لا فيديو. Bon courage à tous ou au revoir, à bientôt.